اهلا، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا توحشتوني كيما توحشتكم. هاني وليت لكم. على بالي نغيب عليكم شوية، بصح على بالكم بلي مرجوعي لكم. وكي نجي ديما ما نجيش يديا فرغاني، نجيتكم بفيديو كيما اللي تبغيوهم. فيديو تاع تحضيرات رمضان اللي كنت وعدتكم به وكنتوا بزاف بعثتوا لي عليه، قلتوا لي واش السنة ما وجدتيش رمضان، ما كي حديري والو، ما كيش حتشاركي معنا. كيما انا من نوع تاع العباد اللي نتحفز بهاد les vidéos، حبيت نشارك معكم حتى نتوما. حنشارك معكم مشترياتي، صحاباتي اللي يحبوا الماعن، واش كاين جديد في الاسواق. المهم تبعوا la vidéo للاخير. بديت اول حاجة بالتنظيف اللي ما يخلصش، هاكم على بالكم، surtout في رمضان ما على باليش علاه. المهم في المناسبات نديرو التنظيف، نديرو قبل رمضان، ما يجي يكمل رمضان الحالة كامل تعاود تتخلط، نزيدو ال ménage تاع العيد وهي ماشية. انا من العباد اللي نخدم داسه داسه كيما نقولوا، باش ما نطفرها في صحتي، ما نطفرها ثاني في دارنا، تكون ديما دارنا كيما نحبها. و surtout كم على بالكم طفله وحده ونزيد خدامه، مهم ما نشكيش عليكم وخلاص. بديت شوية بالتنظيفات اليوم، درت الفريجيدار كيما راكم تشوفوا، ن profiter surtout كي ما يكونش القضيان، ن profiter نمسحو مليح ومن بعد نعاود نفرغو باش كي نرغويه يجيني ساهل. الا هنا المهم بعد ما رغويتو رجعت كل حاجة لبلاصتها، وكما راكم تشوفوا déjà الحالة راهي فرغانه، باش هكا كل ما نقضيو نجيب هذيك الخضرة تاعي ن placer ها نفرزها على نظافة. هذا ما كان يعني ما نتعب ما تتعب ما تتعبني معاها، وفي نفس الوقت ثاني كل شيء كما حبيتو. وك astuce البنات، هذوك المكسرات اللي كنتو تشوفوا فيهم محتفظة بهم في ال frigidaire، parce que على بالي من بعد حتجيو تسقسيوني. نحتفظ بهم البنات باش يبقاو لي، يعني كنت شريتهم déjà في وقت كانوا رخاص، ونخبيهم باش هكا وجاي رمضان نديرو شبح كيف كيف، نديرو الطاجين، نديرو العفايس اللي حبيناهم كامل. مكسرات تاعكم يبقاو جدد كيما راهم. وكيما والفتوني اني قلت لكم نهبط جهة بجهة. اليوم اني غسلت في عقلي الفريجيدار مرتاحة، مرة اخرى ندير ال cuisinière، مرة اخرى ندير الكوزينة. déjà راني trichit، يعني ما صورت لكمش كلشي. كنت غسلت déjà الحيط تاع الكوزينة، وكنت غسلت الطابله ودرت معاها ال frigidaire، mais درت لكم مقتطفات برك parce que راكم على بالكم بلي التصوير قد ما يدي الوقت. وهرواحو كيف كيف ندير معاكم وصفه عشاء ساهله بزاف وثاني بزاف بنينه، وما تقولوليش ما نحبوش ناكلو هاد العفايس ولا ما نشتيوهمش، ولا جربوهم بطريقتي وجربوها ورجعوا لهاد la vidéo وخليوا لي رايكم لتحت. حكمت واش درت، جبت ربع كيلات تاع سميد، كل كيله درت مغرفه كبيرة تاع خميره، قسمتها على هذوك ربع قرص، وحكمت درت كل قرصة درت لها نص مغرفه ملح، parce que راهي قرصة كبيرة، parce que كل قرصة حنزيدو نقسموها على زوج. ان شاء الله راكم تفهموا فيا. وبسستها نتوما bien sûr كمية الملح والخميره ما تكثروش، يعني انا لهنا كمية كبيرة باش درت مغرفه تاع خميره، sinon ما تكثروش نتوما الخميره، والمغرفه هذيك ماهيش مملوءة، parce que موش الهدف تاعنا هاد الكسرة المحشيه تجي طالعه كي الخميره، لا لا، برك باش تجينا طرية، ما تجيناش يابسة، ما تجيش كيما الرخساس طول طول. بسستها، كل واحد وطريقته، كاين اللي يبسوها كاين اللي ما يبسوهاش. انا نحب نبسسها parce que من بعد كي تبرد تبقى لكم هي هي، غير ما تسخنوها ترجع هي هي. ولميتها بما ذوبت فيه السكر كما كنتم تشوفوا برك، عاد ما كانش عندي السكر الاخر، كان عندي غير هذا الحجرات، قلت غير نسلك راسي به. وعلى بالي حتى نتوما ساعة ساعات صرا لكم تخدعكم حاجة، تنويو طيبوا وتخدعكم حاجة ما تكونش كاينه. وبديت نلم فيها عادي بما بارد، وشي نلمها شوي مطلوقه، ما نلمهاش يابسة كيما الرخساس، نلمها مليح ونخليها ترتاح لي شوية، ما ترتاحليش وقت بزاف يا ربي 5 دقائق déjà تقدروا حتى تبداو ب la farce تاعكم، ومن بعد تروحوا للعجينه وتبداو طيبوا بها sur place. وشي ديروها في sachet تاع بلاستيك وخليوها ترتاح. نرجعوا دركا للحشو. بالنسبة للحشو تاعنا واش راح نديرو، درت 3 حبات متوسطين تاع بصله، انا رحيتهم في l'hachoir تاعنا. l'hachoir تاعنا كما راكم تشوفوا فيه ما يرجعش البصله ما، يعني يخليها تقول قصيناها باليدين. sinon اذا شتو تاعكم يرحي بزاف كي الماء وكل شيء ما كان له، قصوها بيديكم خير وخير. انا نحبها طرف باينين، وفي نفس الوقت ما نحبهاش ثنيمه parce que الحشو يولي ماهوش بنين. ورحيت معاه زوج حبات كبار فلفل حارين الله الله كيما راكم تشوفوا، يعني مع انه الفلفل تاع دركا ديروا عرارم باش تجيكم شوية تاع حروريه. الملح اكيد باش يهبط لي هذيك الحشو تاعي، يعني يخلي البصله هذيك اللي ليه طيح. والشحمه يعني الحمد لله خويا ما يتفرجش فيديوهاتي sinon يقتلني، خويا ما ياكلش الشحمه، عليها لحتها هكاك طرف كبار غير ما تطلق لي البنه ونعاود نحيهم. وهذا ما كان. sinon العباد اللي يحبوا الشحمه ولا يحبوا يديروا حتى الخليع فيها وكل شيء، تقدروا طيبوه وتشلوه وطيبوه à part وتقصوه وتلوحوه في الحشو تاعكم، يجيكم بزاف بزاف بنين. انا نحبه بالخليع، وشي هو خويا عندي خويا واحد ديما ما يحبش. بعد ما كملت تقلاو لي كيما راكم تشوفوا فيهم، درت مغرفه معمره تاع طماطم مصبره. المهم مغرفه معمره تاع طماطم مصبره، انا نحب نخلط بين الطماطم المصبره والطماطم normal باش يجينا الخليط تاعنا احمر، وفي نفس الوقت تجي فيه شوية تاع حموضيه يجينا بنين. حكمت خلطت كيما راكم تشوفوا، نقليه مع البصله حتى هو مليح باش تروح لي هذيك القروصيه اللي فيه ويجيكم بنين. واذا كان الوقت اللي الطماطم تاعكم هذه المصبره تجي فيه حامضه بزاف، تقدروا تزيدوا رشه تاع سكر في هذه المرحلة. Sinon تاع عمور انا ديما تعجبني، تجي la couleur تاعها كيما راكم تشوفوا فيها حمراء مش كحلة، وفي نفس الوقت مش حامضه. كي تقلات لي le temps ما تتقلى نزيدو شوية تاع طماطم عادي رحيتها، يعني درت زوج حبات رحيتهم، الفلفل الكحل، الملح اكيد، الثوم، فلفل احمر، وراح ندير واحد الخلطة تاع توابل المشكلة، التوابل اللي عندكم انتم احرار تقدروا تزيدوا اللي حبيتوه. كما راكم تشوفوني ما قطعت لكمش خلاص من الحشو، باش يعني ما تفوتكم حتى مرحلة. ديما تقولوا لي تزربينا تزربينا، هاني قاعدة نشرح لكم بالتفصيل الممل. خلطت هذاك الخليط تاعي كما راكم تشوفوا فيه، وشي واحد نزيد شوية تاع ما حوالي نص كاس كي عاد طماطم برك تاع هذا الوقت ماهيش juteuse، يعني ما فيهاش هذاك العصير اللي فيها لداخل. فراح نزيد شوية باش هكا الخليط تاعي يطيب سوا سوا، ونمدلو الوقت باش يطيب ثاني على غرض غرضو. خليوه يطيب لكم ونخرجوه شوية يبرد هذا الخليط تاعنا، ما نديروش سخون طول. وراح نبدا نحشي به هذيك العجينة الرخساسه كيما حبيتو تسميوها سميوها، حنبدا نحشيه بها باش يجيكم بزاف بنين. وحركي حركي سيدتي، والخليط تاعك راهو واجد ووصفتك ساهله مهله. مهم اذا وصلتوا لهذا الطرف تاع la vidéo وراني تعبت déjà وراني نهضر 7 دقائق كل، ما تبخلوش عليا ب les j'aime تاعكم و les commentaires تاعكم، sinon تغشش ونولي ما نزيد ننزل لكم والو. لا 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 راني نقصر، على بالكم بلي نتوحشكم. المهم زدت رشه تاع ملح عادي، ما كلتي ديما انا مسوسه، ديما عندي اشكال مع الملح. حتى دركا مؤخرا اللي وليت نحشم على روحي ونذوق ساعة ساعة الحاجة اللي درتها باش ما نديرش الحاجة مسوسه. دركا نروحو باش نوجدو التركيبة تاعنا كل مع بعضها. هاي واش راح نديرو، نجيبو la pâte تاعنا، شوفوا la pâte كيفاه تجي طرية، ما ديروهاش يابسة بزاف باش تجيكم مليحة. اعذروني التليفون يتحرك parce que راني قاعدة حاطه trépied فوق الطابله ونحل، ما تولهتش بلي راني نحرك في التليفون، بصح ما حبيتش نحي لكم هاد la partie باش تفهموا واش راني قاعدة ندير. حليت القرصه الاولى وحلوها رقيقه على قد ما تقدروا، ما تخافوهاش راهي فيها الخميره، يعني ماهيش راح تجيكم يابسة، ومهما واش رققتوها راح تتنفخ لكم شوية. حلوها رقيقه واكدوا لي على الحواشي، لازم يجيو رقاق اكثر واكثر، كعاد رانا مازلنا نحطو طبقه واحدة اخرى باش ما تجيكمش خشينه وتجيكم بنينه. دوك تشوفوا تاعي في الشكل الاخير، تاكلوا صباعكم وراها، جربوها برك. راح نجيب واحد العفسة عندي تاع ساف، دوك نشاركها معكم. يعني كنت نعدتها لكم في رمضان، ماشي في رمضان، في الصيف كي كنت رحت المستغانم كنت جبتها. عفسه بزاف pratique، صدقوني بزاف pratique، ما على باليش حنا علاش ما عندناش في باتنا، بصح اذا لقيتوها غير شريوها، خير من هذوك الدوائر تاع l'éponge تغسلوهم وبالغسيل يعاودوا تهبط هذيك l'éponge اللي فيهم ومن بعد يوليو غير قابلين للاستعمال. هذه بالعكس تلوحوا بيها الكسرة تاعكم، الرخساس تاعكم، يعني surtout المبتدئات في اللوحة ولا كيما هكا. دوك هذه حاجة محشيه وزدت درت القرصه كبيرة، كي تجيو تلوحوها هاكم تعرفوا ساعة ساعة تفزد الدويره شوية هكا ولا هكا، بهذه لا لا تبقى لكم هي هي. هاكم تشوفوا زدت حليت دويره ثانية، ودركا راح نجي باش نبدا نعمرها. عمرو ما تخافوش، ديروا الحشو ماشي كيما في المحجوبه، يعني كي تكثروا بزاف تبقى هي نفسها، لا لا بالعكس. كل ما درتو يعني بزاف من بعد كي راح تعاودوا تغطيو من الفوقه العجينة هذيك تاعكم حتمص شوية من الحشو تاعكم وراح تجيكم سوا سوا. وهاكم تشوفوا فيا حطيت هذيك الدائرة الثانية فوق الاولى، وراح نتاكد بلي حنقفلها الاطراف تاعها كامل مليح، وفي نفس الوقت نتاكد بلي راهي مازالت تتحرك ما لصقتليش في الجوانب ومن تحت. Sinon قولوا لي نتوما هذه واش تعيطوا لها في جهتكم وكيفاش ديروها وش هي طريقتكم. انا هذه هي طريقتي، يعني المهم انا كل مرة déjà كيفاه نخرط الحاجة، هذه تبقى طريقتي. والطياب راهو فن وراهو ذوق، يعني كل واحد ياكل ما يعجبه، كل واحد كيفاه متربي في دارهم، كل واحد كيفاه مالفين دارهم، كيفاه مالفين عائلتهم. فما تقدروش تحكموا باللي زعما هذيك عندها قاعدة، اذا ما زدناش فيها هكا ولا ما خلطناش فيها هكا ما تسماش هكا. لا لا، كل واحد وعاداته، كل واحد وتقاليده، وكل واحد وطيابه. هذه هي. طيبته كما راكم تشوفوا فيه على نار متوسطه، ما هادية بزاف ما قوية بزاف، باش طيب لي مليح مليح. وهاي ليكم في شكلها النهائي، شهيتكم في الجنة، جات بزاف بزاف بنينه، وجربوها حتى نتوما. على بالي بلي راح تعجبكم. وما تنساوش طاقيوني في الوصفات كيما العادة والعوايد، على بالي مالفين طاقيوني في وصفاتكم باش نعاود انايا نشارك معاكم تجارب بعضاكم، وباش هكا يتشجع اكبر قدر باش يديروها. اذا حبيتوا نبداو الوصفات الرمضانية، على بالي اني طولت عليكم بصح عندي بزاف افكار جدد، خليولي في les commentaires ثاني باش نبدا معاكم. ودركا باش نروحوا لاخر فقره اللي هي المشتريات. مشتريات يا البنات، انايا راني يعني هذو راني ما شريتهمش على ضربه، راني كل مرة ندير حاجة وحبيت نشارك معكم كامل واش شريت، يعني ماهمش حاجة كبيرة parce que حلفت لي ماما السنة على الصحونه، قالت لي يجيني service تتحاوزي انت وياه. هيا شريت يعني غير الحوايج اللي vraiment نحتاجهم، كيما نقولوا الفال برك هذاك تاع رمضان هذا ما كان. جبت هذو زوج ما على باليش واش اسمهم، المهم هذو تقدروا تستعملوهم في اي حاجة، تحطوا فوقهم les gâteaux، تحطوا فوقهم زلابيه وتمر، راح يزيدوا لكم النص في الطابله تاعكم. En plus شريتهم غير ب35,000. شريت هاد المغارف والفراشط كانوا تاعي déjà شاركتهم معكم العام اللي فات، بداو يفسدوا لي شوية، كي عاد نستعملوهم ديما رجعت لهذو، عجبوني ثاني بزاف. هاد الخطرة جبت هذو الرقاق، وجبت هاد les porte-manger. هاد les porte-manger يا البنات عجبوني، la matière تاعهم بزاف هايلة، en plus يتقفلوا بال ventouse هذيك. هاد المرة جبت غير ثلاثة، الصغار على 22,000 والكبيرة على 30,000 يبان لي ولا 35 نسيت. المهم هذو بزاف هايلين، ان شاء الله تاع البلاستيك تاعي كامل نحيهم، و à chaque fois نشري بهذو بالزوج بالثلاثة حتى نبدلهم كامل. هذو الحاجات تبقى محفوظة، يعني كانوا عجبوني تاع الاخر، كانوا عجبوني هذوك تاع الحطب، بصح لقيت بزاف شكاو منهم باللي دخلوا لهم السوس لحوايجهم وكل شيء، ما شريتهمش. دركا نروحو للحاجة تاع الطين الرسمي تاع رمضان اللي هي الشوربة. شرينا هذا البرمة والكسكاس، هما برمه وكسكاس في نفس الوقت، تقدروا تستعملوها في كلتا الاحوال. ان شاء الله كي نرنخها دوك نشاركها معاكم. وهذو déjà كانوا في نهار واحد اخر، قلت لكم ماهمش تاع فرد نهار، يعني هذه هي الطريقة اللي اعتمدتها العام اللي فات والسنة، كل مرة نشري حاجة ونخبيها، كل مرة هكا كي يوصل رمضان نلقى عندي كامل حوايج رمضان وبلا تعب بلا حتى حاجة. شريت هاد les serviettes تاع الكسرة كيما راكم تشوفوا فيهم، يعني ماشي غير الكسرة، الكسرة المملحه تاكم تعرفوا ديما كاين الخبيز في رمضان. جبت هادو 4 ولا 5، شريناهم ب50,000. هاد l'appareil تاعي، هذه البنات بزاف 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 هايلة، déjà هذه هي la troisième اللي عندي، صراحة ماشي تفزد، انا نطيحهم فوق la coiffeuse ديما نقيسها نطيحها وتتكسر لي ونعاود نشريها parce que بزاف هايلة. وهذا ثاني تاع extra نشريه ديما مع ال dentifrice، نستعملو مرتين في السمانه، يخلي لكم سنيكم ديما بويض. المهم هذو خارج نطاق الماعن بصح حبيت نعتهم لكم. الشموع، شفتوا شموعي واش يهبلوا، الاجواء هذوك تاع رمضان والبخاره تاعكم على بالكم لازم يشعلوا الشموع. وهذو المنظمات اللي كنتو شفتوني حطيت منهم déjà في الفريجيدار، كل مرة نلحق، يعني انا كي نحب نشري حاجة ما نشريش على ضربه، مثلا حبيت نبدل المنظمات نرقد نوض نجي مبدلتهم كلها، كل مرة نشري زوج ثلاثة زوج ثلاثة ونبدل بشوية بشوية حتى نلقى الحاجة اللي عندي اللي حبيتها وجدت وكملت وخلاص. وشريت حاجة اخرى، شريت هذه كنت شفت l'annonce تاعها في التيك توك، انا ماشي تيك توك، انستغرام يبان لي، وهبلت باش لقيتها. شريتها ب35,000. هذه باش تمعسو بها الثوم. انا عندي مشكل ديما نجرح يديا ب la râpe، ان شاء الله نجربها ونعطيكم رايي الصريح فيها ونقول لكم صح اذا عجبتني ولا لا لا. وحاجه اخرى اني قلت لكم جبت غير اضافات هكا، لمسات، هذا ما كان. وفي نفس الوقت بدلت الحوايج اللي vraiment نحتاجهم، يعني بلا رمضان نحتاجهم في الكوزينة. جبت هاد الغلافات تاع الكراسة، كنا شرينا 6 ب200,000، 6 ب200,000. هي الطبلة تاعنا تاع الكوزينة déjà فيها غير 4، بصح هكاك جبت 6 باش en cas زد لي واحد، ديما يكون عندي ال secours وديما عندي باش نبدل. قلت لكم جبت 6. هذو راكم كامل تعرفوهم، دوك نعتهم لكم. جبت انا في ال noir déjà فيها 4 ولا 5 تاع les couleurs. وش هي هاد ال qualité تاع الترك؟ كنت ديما ما نلقاهاش، كنت ديما نلقى هذوك اللي ماهمش élastiques، هذو élastiques ويمشيو مع الكرسي كيما حبيتو. وتقريبا هذو اخر 3 حوايج حنعتهم لكم. هذو الكيسان انا اللي داولي عقلي مع لقيتهم، قلت لماما لازم نديهم. وهذو بالك نخبيهم ليا، بالك نتريشي ما نحطهمش، نخبيهم ليا بزاف بزاف باهيين. شوفوا انا نحب هكا كاس رقيق ما يهزش بزاف. دركا عادوا يجيبوا واحد الكيسان تكبوا فيهم القرعة تاع ال jus كامل وما تكفيهمش. هاد الكيسان كنا شريناهم 300، هما كانوا واقيلا 380، حسبهم لي 330 عفسه كيما هكا. واخر زوج حوايج هما ال rideau وال tapis تاع الكوزينة. هاد الخطرة حبيت شوية thème rose، كل مرة واش طيح الحاجة نديرها. شريت هذاك ال rideau simple فيه غير هذاك ال trait على الاخر rose، وال tapis هذا هو كنت جبتو déjà معايا كي كنت في الجزائر، عليها قلت لكم هذو راني شريتهم على المدى الطويل باش شريتهم. هذو هما كانوا مشترياتي المتواضعة. وصلنا الى هنا لنهاية la vidéo. اذا تفرجتي la vidéo حتى لهنا ما تنساش تخلي لي j'aime، و bye.